الوغ نكملو دابا غندوزو لي زيكواسيون اللي عندهم دوزيام دوغري، يعني الاس الكبير ديالهم هو جوج. الوغ عندي هنايا x او كاري بلس 3x تيغالا 0. الوغ شنو غنديرو باش نحلو هاد ليكواسيون هادي؟ كنحاولوا ديما شنو كنا قبل، الا لقينا حاجه معمله كتكون سهله في الحلان، دونك هذه ما معملاش، غنحاول نعمل نشوف شنو هو الحاجه ندير لها الفاكتوريزاسيون، شنو الحاجه اللي كاينه هنا واللي كاينه هنا، يعني المعامل المشترك. هنا عندي x او كاري او 3x، اشنو كتعني x على بويسونس 2؟ كتعني x فوا x، x على بويسونس 3 تيغالا x فوا x فوا x، هنا كتكون 3 فوا. سي بون، هذا فقط تذكير على لي بويسونس. دونك x au carré هي x fois x plus 3 fois x. فاش كنلقاو 3x فهي 3 fois x، دونك غنعملو ب x عامل ل x زائد 3. هاني لقيت يعني فاكتوريزاسيون يعني تعميل. فاش كنلقاو شي حاجه مضروبه بشي حاجه كتساوي 0، يعني وحده فيهم اللي غتكون كتساوي 0، يعني من حنا ما كنعرفوش فكنديرو هادي او هادي يعني x تيغالا 0 او x plus 3 تيغالا 0. هنا يعني x تيغالا قلنا موان 3. دونك مجموعة الحلول في هذه الحالة هذه هي موان 3 0. ندوزو اكزامبل. الوغ هنا عندي x او كاري موان 5. الوغ شنو قلت لكم قبل؟ كنحاولوا نعملو. هنا ما بانش لي شي حاجه اللي كاينه هنا وهنا، دونك ما يمكنليش ندير التعميل العادي. الوغ قرينا شي حاجه اللي سميتها كونتيتي باردون ريماركابل اللي هي المتطابقات الهامه. اشنو كتعني هذه المتطابقات الهامه؟ فكتعاوننا في بزاف ديال الحوايج وبزاف ديال لي سوليوشن. فراه قريناهم. كاينه a plus b au carré كتساوي a au carré plus 2ab plus b au carré. فكنهضر على a و b يعني اعداد، يعني نتوما غادي تعوضوهم. مثلا لا عندك x زائد جوج فا هي x و b هي جوج. سي بون. الوغ عندنا الا كانت a ناقص b لو تو او كاري، فهنا نفس الحاجه كتكون عندها غير هنايا موان a او كاري موان 2ab بلس b او كاري. عندنا الاخرى ديال a او كاري موان b او كاري. شنو كتعني هذه؟ a موان b عامل ل a بلس b. سي بون، هادو اللي عندنا دابا. الوغ شنو انا اللي قلنا كيعاوننا في التعميل؟ هاد الجوج ما طحتش فيهم في هاد لوكا هنايا، ولكن عندي هادي شنو كتعني؟ عندي x او كاري. دونك شنو غادي نحاول نخدم بهاد المتطابقه عامه، هي اللي كتعاوني في التعميل. هاد المتطابقه عامه ديال a او كاري موان b او كاري كتعاوني في التعميل، فعقلوا عليها. الوغ عندي a او كاري، عندي x على بويسونس 2، ولكن ما عنديش شي حاجه هنا على بويسونس 2. اشنو كنعرفوا؟ الا عندي الغاسين ديال a لو تو او كاري شنو كيساوي a. سي بون، كار عندي 5 يعني عدد اللي هو مجاب، دونك غندير ليه الغاسين او كاري فهو نفسه. دونك هذه غنحاول نكتبها على هذا الشكل x او كاري موان غاسين 5 لو تو او كاري تيغالا 0. وطحت في هذا لوكا ديال هذه المتطابقه هامه وغادي نخدم بها. دونك هي x موان غاسين 5 فوا x بلس غاسين 5. وهاني قدرت نعملها. الا كانت هذا جداء هذا كيساوي 0، يعني وحده فيهم كتساوي 0. دونك x موان غاسين 5 تيغالا 0 و x بلس غاسين 5 تيغالا 0، يعني x كنديو هذه كتولي بلس غاسين 5 و x تيغالا موان غاسين 5. سي بون. الوغ ناخذ اكزامبل اخر. الوغ ناخذ اكزامبل اخر. فكنحاول ديما انني كل اكزامبل يكون بشكل يعني الحل ديالو كيكون كيتخرج بشكل اخر وكيكونوا مختلفين، باش ان شاء الله كل حاجه تعرفوا كيفاش تحلوها. فقط خصكم تعقلوا على كل كا كيفاش كنطريطيوها. دونك هنا عندي ايكواسيون ديال دوزيام دوغري، عندي 3 ديال الحدود، ما عنديش جوج بحال قبيله، ما عنديش، ما نقدرش نعمل، ما عنديش متطابقه هامه. دونك شنو غادي ندير؟ كاين ديسكريمينون اللي قريتو اللي هو دلتا. الوغ هاد دلتا شنو كيعطيني الحلول. داكوغ، كيعطيني ديريكتومون الحلول، وحتى هاد الحلول فكنقدروا نعملوا بما نشوفوا كيفاش. الوغ هنا كنحاول نحسبوا دلتا. قلنا دلتا اولا ديسكريمينون شنو كيساوي؟ b au carré moins 4ac.
شنو هي بي؟ هي موان 5 او كاري موان 4 فوا ا اللي هي واحد محداول دونك واحد، سي هي هادي دونك فوا 6 سي بون. حيت شنو كتكتب البولينوم ديال دوزيام دوغري كتكتب على هذا الشكل ا اكس او كاري بلس بي اكس بلس سي، يعني ا هي اللي كتكون لاصقه في اكس او كاري، بي هي اللي كتكون مع اكس، و سي هي اللي كتكون بوحده. الوغ ردوا البال هنا عندي موان 5 يعني حنا خدمنا بلس، دونك هنا الا درنا بلس غتولي بلس موان 5، دونك تاخذوا موان 5 ما تاخذوش 5. ردوا البال. الوغ موان 5 او كاري هي 5 او كاري، و 5 او كاري هي 25 25 اللي هي 5 في 5 24 دونك تيغال 1. الوغ 1 كي دايره اكبر من صفر، شنو قالت لنا القاعده؟ دلتا لا خرجتوها ولقيتو عدد مثلا كان كبر من صفر، دونك راه عندكم دو سوليسيون. غنشوفوهم دابا كيفاش غنحلوهم. الا لقيتي كتساوي زيرو دونك راه سوليسيون واحد صفر، دونك البولينوم او ليكواسيون ما عندهاش سوليسيون. الوغ قلنا الا كانت تيغال زيرو دونك عندها سوليسيون واحد اللي هو موان بي سور 2 ا، كانت كبر من صفر دونك عندها دو سوليسيون اللي هو موان بي موان راسين دلتا سور 2 ا ou moins b plus racine delta sur 2a. alors هذه علاقه ديال الدرس. دونك هنا عندي 1 دونك عندي دو سوليسيون x1 هو moins b moins racine delta قلنا على 2a. شنو هي b؟ هي moins 5 يعني moins 5 هي plus 5 سي بون. وشنو هو الغاسين ديال واحد؟ هو واحد، وواحد أس 100 هو واحد سي بون. دونك موان زا على 2 شنو هي قلنا هي واحد اذا على 2 دونك هي 4 سور 2 دونك تيغال 2. هو الحل الاول. الحل الثاني هو موان بي بلس راسين دلتا على 2 ا دونك 5 بلس 1 سور 2 تيغال 6 سور 2 تيغال 3. دونك هاد ليكواسيون عندها دو سوليسيون اللي هما 2 3. الوغ قلت لكم لي سوليسيون ديال هاد ليكواسيون اللي كيتعطاونا بديسكريمينون كنقدروا نعملوا بهم سي بون. الوغ كيفاش كنديروا نعملوا بهم؟ الوغ كيفاش غنعملوا؟ يعني غتولي عندنا اكس كنعملوا باكس واحد عامل ل اكس نفسه ناقص اكس 2. هذه هي العلاقه ديال التعميل واللي غادي تفيدكم في حوايج اخرى. ردوا لها البال صافي. فالحلول اللي كيخرجوا لنا من الديسكريمينون تنقدروا نعملوا بهم. اذا غتولي عندنا اكس موان 2 هذه كتساوي هادشي عامل ل اكس موان 3 سي بون تيغال 0. وحتى الا جيتو بهذا التعميل فتعطيكم اكس موان 2 تيغال 0 و اكس موان 3 تيغال 0 يعني اكس تيغال 3 و اكس تيغال 2. يعني تقدروا تخدموا هي بالاولى او لا قدرتوا تعملوا بها فكتخرج لكم نفس الحاجه سي بون. هي فقط باش نتاكدوا. الوغ ندوزو لايكواسيون اخرى. ناخذ اكزامبل اخر. عندي x على بويسونس 3 موان 8 تيغال 0. الوغ قبيله كنا لقينا واحد الحاله اللي هي x كاري موان 5 وقلنا خرجنا راسنا بلي زيدونتيتي ريماركابل سي بون. الوغ هذه كاينه ديال دوزيام دوغري فكاينه حتى ديال تخوازيام دوغري. فقط تذكير اللي هي a au على بويسونس 3 يعني a au cube moins b على بويسونس 3 تيغال à quoi تيغال 1 moins b عامل ل a au carré plus ab plus b au carré سي بون. دونك هذه نقدر نعملها. الوغ شنو هو الغاسين تخوازيام ديال 8؟ كاين الغاسين هذا اللي كيكون في الوالو فهنا كتكون جوج وهذا كيتحيد هذا قلنا بلو كاري وحتى هذا كيتحيد ب على بويسونس 3 يعني هذيك 3 اللي كتقول لنا هي اللي كتحيد لينا الاس. دونك الا درتو في الكالكولاتريس هذه غتعطيكم هي 2 حيت 2 على بويسونس 3 تيغال 8. دونك غنقدروا نكتبوها بهذا الشكل x على بويسونس 3 موان 2 على بويسونس 3 تيغال 0. دونك ها نقدر نكتبها على هذا الشكل. دونك غنخدم بهذه المتطابقه هامه نقدر نعمل بها اللي هي a موان x موان 2 عامل x au carré plus 2x plus
4 اللي هي 2 على بيسونس 2 تيغالا 0. الوغ شنو كنا القاعده اللي كانوا جوج عاملين كيساوي 0، يا اما هذه كتساوي 0 يا اما هذه كتساوي 0. دونك x moins 2 تيغالا 0 ou x au carré plus 2x plus 2 à la يعني plus 4 تيغالا 0. دونك هذا ثاني لقينا ايكواسيون ديال دوزيام دوغري. دونك خصنا نحلوها. باش نحلوها خصنا نديرو ديسكريمينون. الوغ دلتا تيغالا b au carré moins 4ac. دونك هي 4 moins 4 fois 4. دونك تيغالا 4 moins 16. دونك تيغالا moins 12. كي دايره صغر من الصفر. الا كانت ديسكريمينون صغر من الصفر شنو كيعني هادشي؟ كيعني ان هاد ليكواسيون هادي ما عندهاش حل، نادمي با سوليسيون. دونك الا كانت لو بولينوم نادمي با سوليسيون يعني ما تقدرش يكون عندها حلول، لا تقبل حلول، يعني ما كتنعدمش. هادشي اللي كيعني. الوغ شنو شفنا قبيله؟ الا لقينا ديسكريمينو كيعطينا جوج الحلول، فدوك الحلول كنقدروا نعملوا بهم، يعني كنلقاو شي حاجه عامل شي حاجه كتساوي زيرو. هنا ما قدرناش نعملوا شنو حيت ما عندهاش الحلول. دونك ما عندهاش حلول يعني ما كتنعدمش. دونك هذه ما عمرها غتكون كتساوي زيرو. ردوا البال لهاد القضيه. الا لقيتو الديسكريمينون صغير من الصفر كتعني ان البولينوم ما عندهاش حل، وما عندهاش حل كتعني ان لو بولينوم هذا ما كتساويش زيرو. صافي. دونك ها حنا تهنينا من هاد لابارتي عمرها ما غتكون كتساوي زيرو. الوغ واحد العدد مضروب في شي عدد اللي ما كيخرجش اللي ما كيساويش زيرو كتساوي زيرو، يعني سيغمون هادي بوحدها اللي تكون كتساوي زيرو. دونك x moins 2 هي اللي غتكون كتساوي زيرو. دونك x تيغالا 2. يعني السوليسيون ديال هاد ليكواسيون هادي اولا المعادله او البولينوم هي 2. صافي. فعقلوا على هادي وحاولوا تخدموا بها. نشوفوا هاد ليكزامبل هذا. الوغ عندنا x à la puissance 3 plus 27 تيغالا 0. الوغ نشوفوا ثاني شنو اللي كيعاوننا باش نعملوه هما لي دونتيتي روماركابل. دونك غادي نمشي لي دونتيتي روماركابل ديال 3 دوغري. فعندي a moins b a à la puissance 3 moins b à la puissance 3 اللي خدمنا فيها قبل، فهذه ما عنديش مو عندي بلس، وكاينه حتى ديال بلس. دونك a à la puissance 3 plus b à la puissance 3 تيغال a plus b عامل a au carré moins ab plus b au carré. فهذا هو الفرق بيناتهم. فالاخرى عندها مو هنا وهذه عندها المو هنايا. سي بون. الوغ شنو هي 27؟ غادي نمشيو بالكالكولاتريس. شنو هي الغاسين 3 ديال 27؟ فهي 3 حيت 3 على بيسونس 3 هي 27. دونك هنا تعطيني x على بيسونس 3 بلس 3 على بيسونس 3 تيغالا 0. دونك غنعملها نستعمل هاد القضيه ديال هاد لي دونتيتي روماركابل هادي. دونك x بلس 3 عامل ل x au carré moins 3x بلس 3 على بيسونس 2 واللي هي 9. دونك هادشي كامل كيساوي 0. الوغ نجيو ثاني نشوفوا هادي واش غتنعدم ولا لا. غندير ليها ديسكريمينون اللي هو b au carré moins 4ac. الوغ شنو هو b؟ هي moins 3. دونك moins 3 à la puissance 2 moins 4 fois 1 fois 3. باردون ف 9 هادي حيت 3 على puissance 2 هي 9. دونك في 9 غتعطيني 9 moins 4 fois moins 36 فهي moins 27. نفس الشيء لقيناها صغر من الصفر يعني ما كتنعدمش. صغر من الصفر يعني ما كتنعدمش، يعني x au carré moins 3x plus 9 différent de 0. دونك x plus 3 هي اللي غتكون تيغالا 0. دونك x تيغالا moins 3. alors la solution هي moins 3 tout simplement. et حنا سالينا هاد ليكواسيون هادي.